الهواء والحديث حول فضل شهر شعبان وأيضا فضل منتصف أو ليلة منتصف شهر شعبان. بيسعدنا النهارده يكون معنا دكتور أحمد عشماوى زيدان أستاذ التفسير وعلوم القرآن بالأزهر الشريف. أهلا وسهلا. كل سنة وحضرتك طيب وبخير. إن شاء الله كلهم بخير إن شاء الله. هي شهر شعبان من الشهور اللي كان دايما بيحتفي به الرسول عليه الصلاة والسلام وكان يكثر دائما من الصيام. ما فضل شهر شعبان؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ثم أما بعد. شهر شعبان هو شهر فضيل يتشعب فيه الخير وهو شهر يتعلق برمضان فهو الشهر الممهد له. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شعبان فطهروا أنفسكم وأحسنوا نياتكم. الموضوع يتعلق بهذا الإنسان الضعيف الذي خلقه الله سبحانه وتعالى. الآيات واضحة كثيرة جدا. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. وقال سبحانه في الآية الأخرى: وخلق الإنسان ضعيفا. الآية الثالثة: الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. فالإنسان أساسا منشأ تكوينه قائم على الضعف، كذلك هو في تمسكه بدينه قائم على الضعف كذلك. ولذلك جاء في الحديث الشريف: القابض على دينه كالقابض على جمر النار. ولما كان هذا الإنسان ضعيف ولما علم الله ضعفه فجعل له نفحات زمانية ونفحات مكانية من خلالها يزداد من الحسنات. وبالتالي هنجد مثلا في النفحات المكانية فضل الصلاة في المسجد الحرام. الصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة فيما سواه، والصلاة في المسجد النبوي ب1000 صلاة فيما سواه، والصلاة في المسجد الأقصى ب500 صلاة فيما سواه. يبقى هذه نفحات مكانية، لكن هذه النفحات لا يتحصلها كل الناس. القادر أو المقيم هناك أو القادر على الذهاب إلى زيارة البيت الحرام من مسجد النبي صلى الله عليه وسلم هو وحده فقط الذي يستفيد بهذه المنحة الإلهية. يمكن كثير من الأسئلة اللي بترد لنا الحقيقة إن يعني الغني بيستطيع إن هو يسافر بصفة مستمرة لأداء مناسك العمرة أو صحيح. الحج، أما الفقير قد يكون يعني قلبه متعلق يمكن أكثر بالأماكن المقدسة وأمنية حياته إن هو فعلا ينسى، لكن يمكن القدرة المادية النهارده يمكن السفر لسواء أداء العمرة أو الحج الحقيقة بقى أثمان باهظة جدا مش أي حد يقدر إن هو يتحملها. أيوة، من أجل ذلك جعل الله النفحات الزمانية التي تطال كل إنسان على وجه الأرض. مثل شهر رمضان طبعا في المقام الأول، لكن شهر شعبان له ميزة خاصة. هذه الميزة كان النبي صلى الله عليه وسلم من أجلها يصوم أكثر أيام شهر شعبان. ولذلك قالت السيدة عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم، وكان أكثر أيام صيامه في شعبان. وفي رواية لها: كان يصوم شعبان إلا قليلا. سيدنا أسامة بن زيد يسأله فقال: يا رسول الله، لما أراك تصوم أكثر أيام شهر شعبان؟ قال: ذلك شهر يغفل عنه الناس لوقوعه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله، وأحب أن يرفع فيه عملي وأنا صائم. حكمة الصيام إن هذا الشهر فيه اطلاع لله سبحانه وتعالى على أعمال الإنسان. وطبعا موضوع تسجيل الأعمال ورفع الأعمال يعني له صور. فمثلا نجد رفع الأعمال اليومي، ذلك من خلال حديث النبي صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار فيجتمعون في صلاة العصر اللي هي بقى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. ليه الصلاة الوسطى؟ عشان الملائكة بتتجمع فيها. فيصعد الذين كانوا فيكم فيسألهم رب العزة وأعلم بهم: ماذا تركتم عبادي؟ فيقولون: يا رب أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. فهنيئا لمن كانت شهادة الملائكة في مصافه. وشهادة الملائكة لها قدر عند الله سبحانه وتعالى: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك. يعني شوف بقى شرط الدعاء بتاعهم أو المغفرة التي يطلبونها من الله مرتبطة بمن؟ للذين تابوا واتبعوا سبيلك. هؤلاء هم محل شهود الملائكة، شهادة الملائكة لهم واستغفار الملائكة لهم. هذه ناحية. الناحية الثانية
اللي هو رفع الأعمال الأسبوعي. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم يوم الاثنين ويوم الخميس، فلما سئل عن ذلك قال يوم الاثنين يوم ولدت فيه، فبيؤدي نعمة ربنا عليه شكر النعمة لأنه هو يصوم هذا اليوم. أما بالنسبة ليوم الخميس قال هو يوم يرفع فيه الأعمال وأحب أن يرفع فيه عملي وأنا صائم. يبقى إيه؟ رفع يومي وأسبوعي. الرفع الثالث في السنة بقى يكون في شعبان. الله سبحانه وتعالى هو الأعلم بجميع عبيده، وعنده اللوح المحفوظ الذي فيه كان وما يكون إلى يوم القيامة. ليس في حاجة إلى هذا الموضوع، ولكن الموضوع ده بيلفت انتباهنا إلى إيه؟ قضية رفع الأعمال. إن ربنا بيدينا إشعار وانتباه وجرس وناقوس، يا جماعة خدوا بالكم الأعمال بترفع. من ذا الذي سيكون في معية الله أثناء هذا الوقت، ومن ذا الذي يكون في معية الشيطان. فطبعا لابد الإنسان أن يأخذ قدر الحذر والحيطة، وأن يعلم أن الإنسان مهما كان هو رهين نفس، فالإنسان ما يضمنش عمره لحظة واحدة. فمن أجل ذلك مراقبة الله ويعني الخوف منه وتقواه تكمن في عدم التأمل في الحياة، إن هو يأمل إن هو يعيش. يبقى بالتالي رفع الأعمال الله سبحانه وتعالى مهمته إن هي تخلي الإنسان يغتنم الفرصة ويلحق القطار قبل أن يفوت الأوان. تمام. يعني إن شاء الله بإذن الله النهاردة ليلة منتصف شعبان بإذن الله، والتي تبدأ بعد المغرب وحتى قبل الفجر إن شاء الله. كيف نغتنم هذه الفرصة وكيف نحيي هذه الليلة المباركة؟ نعم. السيدة عائشة رضي الله عنها قالت قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى في ليلة بجواري، فصلى فأطال السجود حتى ظننت أنه قد قبض، فقمت نحوه فحركت إبهامه فتحرك، هي حبة تطمن عليه تشوفه عايش ولا قبض إلى الرفيق الأعلى. فلما تحرك انتهت، فسمعته يقول في سجوده اللهم إني أعوذ بعفوك من عقابك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك إليك، سبحانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلما انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلاته قال لها يا عائشة أظننت أن رسول الله قد خاس بك، يعني قد غدر بك، ذهب إلى إحدى نساء الأخريات وتركك في ليلاتك؟ قالت لا والله يا رسول الله، ولكنني ظننت أنك قد قبضت لطول سجودك. قال يا عائشة أتدرين أي ليلة هذه؟ قالت الله ورسوله أعلم يا رسول الله. قال هذه هي ليلة النصف من شعبان، يغفر الله فيها للمستغفرين ويرحم فيها المسترحمين ويؤخر أهل الحقد كما هم. فهذه لفتة إلى أن الإنسان لابد أن يقوم هذه الليلة ويدعو بما أسر عن النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بعفوك من عقابك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك إليك. الله سبحانه وتعالى الإنسان إذا خاف من أي حد يجري منه يفر منه، لكن إذا خاف من الله فر إليه ولجأ إليه، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين، وألا ملجأ من الله إلا إليه. فإذا الإنسان مننا يغتنم هذه الليلة المباركة التي يبسط الله فيها رحمته، وبالتالي يعني يقوم هذه الليلة ويقومها بالصلاة. نعم، بالصلاة والابتهال في الدعاء. وفي الحديث عن أحد الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يطلع إلى جميع خلقه في ليلة النصف من شعبان فيغفر لهم جميعا إلا لمشرك أو مشحن. وهذا الحديث يلفت انتباهنا إلى قضية مهمة، قضية الأخلاق. فالمشرك هذا لا ينظر الله إليه لأنه غير مرتبط بالله. المشاحن يتساوى مع المشرك في هذا الأمر. ما المقصود بالمشاحن؟ نعم، المشاحن هو الذي يشعر بين الناس العداوة والبغضاء. يعني إنسان من يثير الفتن شخصيته مش سوية،
يحب قوي يحب الشر، أيوة الشر وليس الخير، لا يعين على الخير ابدا. يحب الناس كلها تقع في بعضها. يعني يمرض حينما يجد الناس متألفة، فدايما يثير الفتن. كذلك يجادل في اي شيء من اجل ان هو يظهر ان هو احسن الناس وغير اسوأ الناس. كذلك من يحب ان يعني يطرح المنظر السيء للمجتمع على الساحة ويترك الإيجابيات، فدايما يسلط الضوء على السلبيات، وقد تكون السلبيات هذه أشياء لا قيمة لها، وقد يدعي ذلك بالكذب من أجل أن يجعل المجتمع في حالة من الازدراء والسوء. هؤلاء أصدر الله فيهم وعيد فقال إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يعني إن شاء الله بإذن الله ربنا يكرمنا جميعا لنحيي هذه الليلة المباركة. لكن لو هناك أي عذر شرعي سواء بالنسبة للمرأة النفاذ أو الحيض، فكيف تحيي هذه الليلة المباركة؟ طبعا الدعاء هو مخ العبادة. قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة. فالصلاة نفسها اسمها في اللغة ايه؟ تعرفها في اللغة ايه؟ الدعاء. والفاتحة فاتحة القرآن تسمى بالدعاء، لأن احنا لما نيجي مثلا نقرأ الفاتحة الحمد لله رب العالمين، ثناء على الله، الرحمن الرحيم، تمجيد لله، مالك يوم الدين، يعني نفس القيمة في ان هي هذه الأوصاف تمجد في الذات العلي. ثم بعد ذلك إياك نعبد وإياك نستعين، هذه المشاركة بين الله والإنسان، إياك نعبد وإياك نستعين. فحتى في الحديث يقول الله في حديث القدسي إذا قال العبد الحمد لله قال الله حمدني عبدي، وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله مجدني عبدي، وإذا قال مالك يوم الدين قال الله أثنى على عبدي، وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بين عبدي ولعبدي ما سأل، وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. إذن فالإنسان منا أو الإنسان إذا لم تقدر على الصلاة لأي عذر، وإذا لم تقدر على الصيام لأي عذر، الدعاء والابتهال إلى الله والاستغفار. ولذلك حتى نص الحديث يغفر الله فيها للمستغفرين، يعني مجرد الاستغفار يعني مش بالضبط كده. والاستغفار له فوائد كثيرة يعني تحتاج إلى حلقة خاصة يعني. يعني بيعتبر شهر شعبان هو التدريب النفسي لاستقبال شهر رمضان الكريم. فكيف يؤهل المسلم نفسه لاستقبال هذا الشهر الكريم والفوز به إن شاء الله؟ ربنا يا رب يجعلنا جميعا من الفائزين بشهر رمضان الكريم، واللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب. اللهم آمين. هو الإنسان منا يكون في لهو ولعب طول العام، فرمضان يأتي له طقوس خاصة، صيام متوالي متتالي، ما فيش الواحد مثلا يقدر يشغل نفسه أو يعني يريح نفسه يوم ولا حاجة، لا، ده هو شهر كامل خاص لابد أنه هو يصوم متتابع. من أجل ذلك كانت مشروعية الصيام قبل رمضان في أنه يعود ويؤهل النفس على استقبال هذا الشهر الكريم. الصحابة رضوان الله عليهم يعني كانوا يقولون كنا نصوم 6 أشهر قبل رمضان، يصومون أيام كثيرة في 6 أشهر قبل رمضان، وكنا نصوم 6 أشهر بعد رمضان، فكانت السنة كلها عندهم رمضان. فالصيام هو علاقة روحانية خاصة. فالصيام يعني فائدته في أنه يقوي الروح والعزيمة والإيمان التي في داخل العبد بالنسبة لله سبحانه وتعالى. ولذلك حتى أسر عن سيدنا أبو ذر الغفاري رضي الله عنه كان يقول أنا أحب من الدنيا الجوع والمرض والموت. يعني فاستغربوا جدا ازاي الحاجات دي أشنع 3 حاجات يكرههم الإنسان. فقال إذا جعت رق قلبي. الإنسان لما يكون جعان كده تلاقي دايما قلبه رقيق
ويعني عنده بالظبط كده المشاحنات وما الى ذلك، بيبقى يعني زي ما بنقول الانسان وهو جعان بيبقى ما بيقدرش، شبعان عنده تخمه ودايما نايم ودايما يعني. انما الانسان اللي هو يعني معود نفسه على ان لا يشبع البطن، دايما يكون رقيق المشاعر، متصل بالله سبحانه وتعالى. يقول واذا مرضت ذكرت ربي. فالانسان بيقول وقت المرض يعني بيقول حتى مثلا كلمه ديت تشير الى الله، يعني دي اختصار لايه؟ لكلمه الله. فيقول واذا مت لقيت ربي. فكل الاشياء التي يعني تؤدي الى الله سبحانه وتعالى حتى لو كان يكرهها الانسان كان يحبها سيدنا ابو ذر. فهي فلسفه الصيام فلسفه روحانيه، ولذلك هنلاقي ان الصيام اساسا متعلق بتنميه الروح. وهنلاقي ان القران اساسا يقول ربنا عليه انه روح، وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا. والذي نزل بالقران ربنا سماه روح برضه، نزل به الروح الامين. فالموضوع كله روحاني. فشهر رمضان لا ياتي لتعب الانسان ولا لمذلته ولا لاهانته ولا لتبويع ابدا، وانما ياتي ليجعله يسلو بنفسه. فالعادات السيئه الانسان بيستخدمها في حياته الدنيا بينفطم عنها في رمضان. وكذلك بقى إذا واظب على صيام النوافل والتطوع الذي في شعبان وفي غير شعبان كاثنين وخميس مثلا، بيبقى عنده حصانة طول العام. ولذلك هنلاقي نفس الفلسفة ديت هي اللي قال فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم في قضية مثلا الشباب: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وقاية وحرز وصيانة. ليه؟ لأن الإنسان كلما كان متصلا بالله بأي صورة من الصور، يعني مثلا حتى الصلاة نفسها يقول مثلا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. يبقى الصلاة لها فاعلين في انها ترضع الانسان وتمنعه من الانجراف ناحية المعاصي. ومهما كان الانسان من افراط او تفريط، لكن الانسان اليوم بيحافظ على الصوم والصلاة هو انسان مهما كان تلاقي اقرب من غيره. يعني لو فرضنا ان ده ما بيصليش وده ما بيصومش وشيطان في الدنيا، لكن برضه هنلاقي الانسان المحافظ على الصيام والصلاه هتلاقي الرباط اشد بالله عز وجل، اما الرباط الاخر فهو رباط ضعيف. فيعني نسال الله سبحانه وتعالى ان هو يعيننا على عبادته وذكره والشكر وحسن العباده. الحقيقه احنا يعني المسلمين كلهم في حاله فرح لاستقبال هذا الضيف الجميل، شهر رمضان الكريم اللي بنستقبله بكل فرحه، ومن يوم ما بيجي واحنا فعلا بنبقى ناعيين هم وهو ماشي قد ايه بيبقى الانسان حزين. بنتمنى يا رب ايام كلها خير. النهارده بنتمنى ان الاسره كلها تتجمع، الاصدقاء كلهم يتجمعوا في الخير. النهارده ليله منتصف شعبان، يا ريت نتجمع النهارده، يا ريت ان احنا النهارده نفطر مع بعض ونقيم الليل مع بعض ونستغفر الله، وربنا يا رب يستجب دعاءنا يا رب العالمين. احنا في نهايه اللقاء يعني الحقيقه يمكن قبل ما اختم الحلقه اتمنى ان احنا في الاول نؤمن بدعاء ختام هذه الفقره. نعم. ندعو بما دعا به رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنا نعوذ بعفوك من عقابك، ونعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بك منك إليك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عليه الصلاة والسلام. احنا بنتوجه بكل الشكر لحضرتك. بنشكر الدكتور احمد عشماوي زيدان استاذ التفسير وعلوم القرآن بالازهر الشريف. نشكر حضرتك جدا، ومرة تانية كل سنة وحضرتك طيب وكل السادة المشاهدين يا رب طيبين وبخير. شكرا لكم. بشكر حضرتك. مشاهدينا الكرام، بنروح دلوقتي لفقرة مسجلة وعن قيمة العمل عبادة. بنشوف هذه الفقرة مع الأستاذة هند، هي مسؤولة عن
الأعمال اليدوية وقيمة العمل اليدوي. وإن شاء الله في انتظاركم مرة أخرى والعودة إلى استوديو الهواء.